بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال: علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم التشهد في الصلاة والتشهد في الحاجة. قال: التشهد في الصلاة: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والتشهد في الحاجة: أن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ويقرأ 3 آيات: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رواه أحمد والترمذي وأبو داود والنسائي وابن ماجه والدارمي. وفي جامع الترمذي فسر الآيات الثلاثة سفيان الثوري وزاد ابن ماجه بعد قوله إن الحمد لله نحمده وبعد قوله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والدارمي بعد قوله عظيما ثم تكلم بحاجته. وروى في شرع السنة عن ابن مسعود رضي الله عنهما في خطبة الحاجة من النكاح وغيره. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل خطبة ليس فيها تشهد فهي كاليد الجذماء. رواه الترمذي وقال: هذا حديث حسن غريب. وعنه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لم يبدأ فيه بالحمد لا يبدأ فيه بالحمد لله فهو أقطع. رواه ابن ماجه.